شباب اليوم عندنا لعبه وراح نلعبها، هيك تونا قاعدين والجو حلو، قررنا نلعب هاي اللعبة. شنو؟ هيك اعطينا مجال. اوقف ولك، اوقف بس اوقف. لك اوقف غير على الموصل. مني موصل والله، موصل موصل موصل. يلا بالله، 1 2 3. سيد يا خذاني سيد، بس رحمة لوالديك هي غير لعبة. انا اريدك تخدع علاوي، يعني هو مغمض علاوي ما يشوفك، لابس كمامة، فانت شو تسوي له؟ من ما انت قوم وارجع بسرعة حتى ما يطقك. اي سيد، هذا صارت حمراء. يلا غمض، لا تغش، من قوم من الصبر خوش. يلا ولك سيد لعبها والله. اي سيد طقاك كلها بسوين. ولك لا لا طقه براسه. لا لا عنده لا لا. اوقف سيد، اوقف اوقف. ما صارت غلط. اوقف ورمت وعلي. لا لا طقيته، ما صار غلط. لا لا خلي مواصل على المواصل. لا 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 لما تحس بيك. لا لا تعور السيد. لا ابد ابدل وجهك. شبه كذا. ما يصير. لا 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 ما يصير، ما يصير. لا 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 ما يصير، ما يصير، ما يصير. لا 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 غايب واقف. لا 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 خربوا اللعبة. لا لا ما يصير. اي لا لا تنعاد تنعاد. هو شنو وضعه؟ هسه انا شكل ظهري وجهي. وعلى السيد انصاب خطيه. سيد لا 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 جيب لنا شوف فوق، خليها بين زوين والسيد. جيب لنا شوف. انا هسه خليناها بين السيد وزوين. اي ماكو ماصول، بعد ماكو ماصول على الحاسة. سيد عنده 9 حواس ما شاء الله. بهاي الحاسة. سيد شلون الحواس ال10؟ اوه شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ لا لا بس. ها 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 شنو سيد؟ لا لا ها سيد سيد لا يغش. سيد لا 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 ما عيد عيد عيد. لا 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 هاي اخير شيء، اخير شيء سيد. تاخذ ثارك، تاخذ ثارك. اي يلا دنق، لا حد يشيل، بس يشيل الكمامة قل لك بطل. دنق دنق، بس قول 1 2 3. 1 2 3 كيو. واحد اثنين ثلاثة. يا اخي ارعن. انا ما عندي حاول. ها خش خش ما تحجون. لا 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 اوقف. بطل بطل. لا لا بطلنا بطلنا بطلنا. شنو سيد؟ سيد ما حد فيكم خير يحشي. لا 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 سيد اعصابك سيد. ضحكتوني. لا لا لا، السيد صدق تعب والله، تعب سيد. طيب ماي، طيب ماي. شنو؟ يقول لا لا. يا طي طقت فيه، طقت صارت ربده. انا السيد اليوم مريض، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. طيب ان شاء الله. وهاي تحاليله. اسمك ولا احمد خضير؟ اي هاي تقاريرك. انت دكتور؟ اي هاي طالعات. اي هاي تقاريري. ايش بيهن؟ بول سكر، السكر. شنو؟ شنو؟ بول سكر شنو؟ حتى لو نفسك تعطيني بول سكر، يعني السكر بالدم. سكرك بالدم 121، 80 الى 120 طبيعي. طبيعي؟ لان هنا طبيعي. ايه دهون. ايش بيها الدهون؟ دهون صاعده. ايش مكتوب؟ هاي fat. شنو؟ fat دهون. طب oil. ها؟ oil. oil نفس زيت. بابا هاي fat دهون، انت سيد ما تعلمنا. هاي يلا العفو. هاي عندك مكثر بالشحم؟ لا سيد ياكل. لا هو ياكل السيد. خفف شوية من الدهون. خفف من الدهون. بعد هاي كلها بس اثنين؟ بس اثنين بس oil. يا بس هنا هذا كل النسبة، انا جاي اشوف النسبة مو صحيحه. هسه شنو؟ سكر بالدم. اخ سكر بالدم طبيعي. طبيعي. هي صاعد هاي كيفك هو الدكتور شفت؟ انا فوق ضيمي هذا جاي. هذا يموتك، هذا يموتك التحاليل. انا اريد اروح. كلاوي عندك تعبانة. هاي مكتوبة كلاوي، اقرا هسه انا كذاب اقرا عمي. ايش مكتوب؟ كلاوي. ها اقعد وتعال. كلياتك يا دنه؟ لا. ها؟ اي يشرب راد لك شرب ماي، تشرب ماي. يعني هنا مكتوبة الكلاوي تعبانة. وين؟ اقرا ما تعرف تقرا؟ بي اي يعني كلها تعبانة. شنو السالفة؟ HGB. شنو شنو HGB كلش خطر عندك. GB؟ لا GB. والله انت كانك اسئلة وثيقة. يا اخي اقعد ايش بيك؟ ايه يا اخي شوف يا اخي سيد تعال ما طول زوين يقرا. زوين خبير زوين شنو سيد اقعد. انا هم كنت ادرس طب. ايه شنو؟ مانشستر سيتي. مانشستر سيتي صاعده عندك كله. ريال ولا برشلونة؟ ريال. ريال يقول مانشستر سيتي صاعده عندك. يا ها MHC مانشستر يونايتد. خسروا. عندك البلاتين كله صاعد. البلاتين؟ BLT. اخ سيد هذا كله صاعد، هذا 50. مو زين هذا سيد البلاتين. خطير. انت مسوي عملية قبل؟ مسوي عملية؟ ها؟ لا لا بيك بلاتين هذا طلع عندنا البلاتين. تكذب الدكتور؟ تكذب. بلاتين. لا صدق راح اشوف له تقارير صدقيات. يلا يلا. السكر بالدم. والله زيوني زيوني. ولا احمد خضير. اي انا اروح للاخصائي. ولا؟ اي ولا. هاي تحاليله. اي ادري بيهن. هي هسه شنو اقرا لك يعني؟ اقرا لي. يلا. السكر بالدم. ايش بيه؟ ناجح. صفقوا له. صفقوا له ناجح السكر بالدم. ناجح. اي صفقوا له يلا. يلا. ناجح. يعني 8. السكر بالدهون راسب 15. يا الله عبا. راسب هاي 15. يعني نازل نازل مستواك السكر بالدهون. الهيموجلوبين. شنو؟ الدم. الدم. ايش بيه؟ هو يعرف له. ايش بيه؟ راسب الدم. طيح الله عبا. ماخذ 15 بالدم. ولك نسبته زين 15. زين 15. شنو زين نسبه 15. والله لا عاوزه يخفف. ابو كان 19. انا اعلى منك. لا انا احسن. شنو انا 19؟ لا انا احسن، انا 15 طبيعته 19 مرتفع. يا انا احسن. لا انت تعبان. ابوي انا احسن. لا اله الا الله، مو زين 19. شنو تقول علي تعبان؟ جاي اقرا التحاليل ترى كمل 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 يلا. HDL، اوه HDL كلش مهم عندك. شنو هذا؟ 1080 بكسل. شاشة؟ اي شنو شاشة؟ شلون انت تقول HD؟ اي HD، هاي ال HDL يعني معناته شنو هو؟ شنو؟ شلاوي. ايش بيها الشلاوي؟ اي معليش. ليش؟ هاي شنو معناته؟ شنو؟ كلاوي. عم كلاوي. مو ذني الكلاوي يختلف عن الكلاوي. زوين لا تضحك علي، طيني خلينا نروح. يلا لا راح اطلع. لا لا زينة تحاليلك سيد ما شاء الله. ما بيك سيد، انا اقول لك شنو عندك؟ الدهون، شوف لي الدهون شنو؟ WBC. المرافق، ترم نفسك لا امر. والله بالمرافق جيد جدا ما ما يشمط. انت بال WC قوي. هاي مكتوبة بالتحاليل. WC WC وال B طيارتها. كان B هاي معناته شنو هو؟ بالمرافق. انا اقول له زين لا تكذب على الولد، خليه يروح. قال صورهن حتى اشوف اهل التحاليل كلهم خي يقولون اعرف اقرا لو ما اقرا. blood sugar يعني السكر بالدم. اي هر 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 هر. هاي الهر هر هر راسب فيها. سيد زوجي. سيد عوزك تشني، عوزك دهون شوي، نازله الدهون يعني عوزك شحم. حلوة عشريته، حلوة عشريته، حلوة عشريته. من اقول من نلذع واشخط لا حد يلومني، هذا الشخطني. حلوة عشريتها. ها رايح انا. ما لا تكون على خير. الله يكسر. بعد ما اجي. انا شبطت. انا شبطت. الله ياك سيد. عمي هاي قدام العالم حتى من اموت باريه الذمة بس حيعوفني. يلا يلا سيد. موته شي موته. لا ولك ان شاء الله العمر طويل. استوك هنيتك وبكيت وخابرتني تبكي وانا بالمستشفى. شو قالوا سيد طاح مريض راح يموت، عبالنا صدق يموت. لا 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 ما بي بس العافية. خابرني يا ابوي خسارة كبيرة، ادري ايش بيها؟ قلت له ما بيها شيء. خسارة انت؟ عمود الخيمة طاح وطاحت الخيمة. سيدي هو سربت زوين. العطر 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 اهم شيء. بعدك ما لها القيمة.